وهذا هجوم. زين، نروح. خوش فلوس، احسن موارد حصلت. شوفوا، شوف شباب، شوف شوف، مليون هذا. يلا شوفوا، هذا نريد نهجم. شو اسوي؟ الموارد ما اريد الهجوم. زين، عرفت اني حط فخ هنا فذبيت بربرة وحطيت هنا بربرة، حطيت هنا العمال، بعدين طشرت السحرة وحطيت وياهم قنبلة مفجرة ثانية، فخ ثاني، راحوا بيه حرامات. يلا عادي. شوفوا هنا طبعا شو هاي. شوف شوف، اصلا ما تخلص قد ما يضربون بالعبارات، بس يعني موارد تمامية كلش زينة، موارد زين. زين، هاي شفت هذني ليش شغلهم؟ هذني ليش شغلين؟ كانت علي وانا على مود الموارد، ما على مود شي، بس على مود الهجوم. يلا، شوفوا هذا نسرع شوي والله. اي هلا بإن راح هذولي، يا هذولي بعد دقيقة قاعد تنتهي المعركة. زين، وانا بوقتها قلت yes. اوه، اتمنى لكم موفقية، وأتمنى الاشتراك و like طبعا لا تنسوها. ووصلنا لنهاية المقطع، طبعا راح اجيلكم مقطع ثاني مهم كلش، بس تشتركوا بالقناة حتى اجيب لكم الاكثر الجديد، الاكثر جديد، الجديد والجديد. يلا اليوم فيك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.